السلام عليكم. فيما حبسنا في التوتوريال اللي قبل كنا شفنا كيفاش ندخلو على فورنيسور، نديرو واحد لاشا دابا، وكيفاش دخلنا هنا دي زارتيكل مكانوش داخلين عندنا جداد، و دي زارتيكل كانو مسجلين. دابا نشوفو هاد لي جيستيون دي زارتيكل. ملي ندخلو لي زارتيكل بغينا ندخلو ارتيكل جديد نديرو نوفو، إذا واحد الريفيرونس تيختار هو بشكل تسلسلي. ممكن نديرو حنا دي ريفيرونس ديالنا، مثلا ريفيرونس 14، واحد السمية ديال لارتيكل، ديسكريبسيون كيما كانت، كاين واحد الكاتيجوري هنا لي كاتيجوري تنكلاسيو حنا لي زارتيكل ديالنا على حساب كل واحد والخدمة ديالو. مثلا لي ماتيريال انفورماتيك يمكننا نكتبو كاتيجوري اكسسوار، وهنا في السو-كاتيجوري ديالو نديرو مثلا اكسسوار بيسي بورتابل، اكسسوار بيسي فيكس اكسيتيرا. مثلا الا كان مثلا الكتروميناجي ولا تقدر تكلاسيهم مثلا الكتريسيتي، وهنا الكتريسيتي مثلا لا لوميير، لي بريز اكسيتيرا. يعني كل واحد تيكلاسيهم على حساب البزوان ديالو. باغ اكزومبل هنا نديرو كاتيجوري ان، هنا سو اي حاجة دو. بإمكاننا إلا كان هاد الارتيكل عندو واحد الفورنيسور سبيسيال ديالو نقدرو نديرو سميتو هنايا، سينو صافي في لي زاشات تنغوليو اوتوماتيكمون لي فورنيسور. ملي تيكون مثلا السوسيتي ولا المكازان اللي غتبدا بهاد اللوجيسيال ديجا عندها دي زارتيكل اللي كانوا باقيين عندها من لي فونت القدام، وبغات تعاود يعني بغات تخدم بلابليكاسيون وتاخد بعين الاعتبار لي ستوك اللي عندها انيسيال. دونك في هاد الحالات يكون عندها مثلا واحد الكونتيتي انيسيال كان ديجا عندها مع هاد لا ريفيرونس مع هاد الارتيكل. باغ اكزومبل كان عندنا ديجا 20 كانت في المكازان. هنا المينو الماكس، هنا نشوفو هاد اونيتي كيما شرحنا في لاشا. هنا ماشي ضروري هاد الارتيكل يتباع بالواحد، يقدر يكون تيتباع بالمتر، يقدر تكون تتباع بالكيلو، يعني حسب كاين حسب النوع ديال الارتيكل. بإمكاننا نديرو المتر كاري إلا كان تيتباع بالمتر كاري، مثلا باللتر ولا بالكيلوغرام على حسب النوع ديال الارتيكل. هنا الباكي كاين بعض الحالات اللي تكون عندنا الارتيكل تيجي مثلا باكي فيه 10 ولا 20 وحنا تنبيعو بالديتاي. دونك حنا تنحددو بين هاد الارتيكل راه جاي على شكل دي باكي فيهم 10 باش في الفونت نعرفو نميتريزو مزيان لي كونتيتي. هنا المينو الماكس، هنا نقدر باش لابليكاسيون تعاوننا نقدر نحددو مثلا هاد الارتيكل خصو ما يهبطش على 20 في ستوك. يعني من يوصل 20 تيخرجنا واحد الميساج تيقولنا بكم بهاد الارتيكل راه وصل المينيمال ديالنا، خصنا ندير واحد يعني خصنا ندير واحد لاشا جديدة. والماكس يعني ملي تنوصلو واحد مثلا في هاد الحالة وصلنا ل1000 اوتوماتيكمون لابليكاسيون تقولنا هاد الارتيكل ميمكنش نزيدو نشريوه لأنه وصلنا للماكس ديالو، يعني كاين في ستوك البزوان ديالو. هنا بخي داشا، هنا نعاونو لابليكاسيون باش تبقى تفكرنا نعطيوها مثلا هاد الارتيكل ديجا بشحال تنشريوه، مثلا تنشريوه ب100 درهم وبشحال تنبيعوه، شحال باغيين نبيعوه تي تي سي مثلا 120 درهم. وهنايا بخي مينيمال، هنا البخي اللي منقدرش نتجاوزو، يعني منقدرش نهبطو قل منو. باغ اكزومبل 110 درهم، يعني في حالة كاين دي استثناءات نقدرو نهبطو شوية الثمن، ولكن هذا هو المينيمال بوسيبل. لومبلاسمون دو ستوك، هاد الارتيكل فين غالبا تيكون واش عندو واحد مثلا الا كانت المكازا تنكلاسيو المكازا دي واحد لي بارتي، ولا مثلا كل بلاصة تنعطيوها واحد النيميرو على حسب كيفاش حنا تنجيستيونيو الستوك ديالنا. نقدرو نديرو مثلا سي ان، يعني كاين واحد البلاصة سميوها سي ان محطوط فيها تيكون فيها هاد لي زارتيكل، باش ملي نبغيو نقلبو على الارتيكل تنعرفو اوتوماتيكمون فين تيكون محطوط. بإمكاننا نزيدو واحد التصويرة
يعني تنسيغيو واحد لا فوتو خاصة بهاد لارتيكل باش تعاوننا باش نتعرفو عليه بسهولة. باغ اكزومبل نمشيو نختارو اي صورة عندنا هنايا، باغ اكزومبل هاد اوكي صافي. دونك تنعمرو هادشي كامل تنديرو انغوجيستخي. كيما الفورنيسور كليون في اي لحظة نكليكو على لارتيكل ونعاودو نديرو ميزاجور ديال لي دوني الا كان عندنا شي اخطاء ولا شي حاجة ولا نسينا شي حاجة ولا تبدلت التسمية ديالها ولا مثلا الثمن تبدل والثمن باش نتبيعوها نبدلوه مثلا نديرو 130 باغ اكزومبل اكسيتيرا. نقدر ندوزو اي حاجة مثلا ستوك مينيمال شفت بانه مثلا خص يكون عندي على 10 ماشي ضروري 20 تندير لا ميزاجور ديالي وتنديرو انغوجيستخي مرة اخرى تيقول واش باغي تموديفي تنقول حالات ما كانت هاد لارتيكل من تحت يعني ما بقيناش نخدمو به ما خدمش ما دخلت ما بعت ما شريتو دونك بإمكاننا نحيدوه نديرو سوبريمي يتحيد. كيما شفنا في توتوريال 3 ملي تنديرو واحد لاشا تيكون فيه واحد لي زارتيكل ديجا مكاينينش تيدخلو اوتوماتيكمون تيكون واحد الميساج تيقولنا بان هاد الارتيكل واش ممكن واش تاجوتي في لي زارتيكل تنديرو وي باش نكملو لاشا ديالنا. هاد لي زارتيكل تيكونو داخلين بحال هكا مثلا بحال هذا نو كلاسي يعني دخلناه في لاشا ولكن باقي ما عرفناش فيه الا كتبغيو ندخلو باقي لابليكاسيون ما قاديناش في ليستات دونك تندخلو ليهم هادو اللي يدخلو في لي زاشا وتنعاودو نكلاسيوهم. مثلا هذا ندخلو في كاتيجوري اكس وندخلو في سون فيل باغ اكزومبل ونغوجيستريو unité نديرو هنا مثلا نبيعو l'unité وندير انغوجيستري اوكي. نفس الطريقة الاخرين نديرو عاوتاني هنايا نختارو شي كاتيجوري نقدر نديرو تا هو نفس السو كاتيجوري l'unité وتنديرو انغوجيستري صافي. في هاد الحالة تيبقى عندنا ليست زارتيكل هنايا كاع المعلومات عندنا وعاد تيعطينا واحد الايدي على ستوك فينا شحال عندنا وهنا كاين لي زيستوريك اللي درناهم ديجا مثلا كيفاش من بعنا كيفاش شحال دخلنا شحال بعنا اكسيتيرا. وشكرا.